تنحشنا فيهم. شنو هذيلي؟ الجوازات ياخذونهم يقطعونهم يقطونهم، ما يخافون من الله. احنا يوم جينا نبي نجي للكويت خذوا كل اللي معانا، جينا حفاي ما علينا شيء، هدومنا كلها عتج، طلعنا بالهدوم اللي علينا. هذيلي ما يخافون من الله، دشوا على السوقة، دشوا على البنك المركزي، خذوا كل شيء، خلونا على الحديدة، خلونا قصب. ما احنا ما نعترف عليه فيهم، احنا كلش ما نعترف فيهم، احنا بلدنا الكويت وحكامنا آل صباح الله يعزهم والله يحميهم من كل شيء. هذول ما يخافون من الله. تصوروا يدشون علينا وياخذون اكلنا وياخذون حتى الفلوس اللي معانا ياخذونها، واللي رحنا المكان ولا شيء، منع التجول من الساعة 7 يمنعونا. احنا الكويتيين احنا نمنع من التجول الساعة 7 بالليل للساعة 7 الصبح. شنو هذولي؟ علشان يبوقون، عشان ياخذون كل شيء. هذولي قراصنة، بدل لا يروحون اسرائيل ويحررون الفلسطينيين يجون علينا احنا يا المسلمين. هذولي كلاب وهم يعضون الايد اللي تنمد لهم، اللي تعطيهم الخيرات. هذولي مو بعرب، العرب يردون الجميل، هذولي حشا مو عرب، حرام عليهم. فلوسنا ياخذونها منا، اللي طلعنا واللي رحنا ياخذون فلوسنا، بناتنا يحدونهم ياخذونهم، عيالنا سووا مظاهرات الساعة 12 بالليل يوم السبت كلهم، حتى الحريم يرشونهم بالرشاشات. هذول شنو؟ مو رجال هذولي اللي يرشون المرة بالرشاش، هذولي ما يخافون من الله. ياهل يرشونه بالليل الساعة 12. كلنا نقول الله أكبر، الله يعز الحكومة، الله يعز الكويت. دشوا وفتشوا السجون كلهم، طلعوا المساجين علينا، هدوهم علينا، حسبي الله عليهم. المجرمين اللي محكوم عليهم بالإعدام هدوهم علينا، هدوا كلهم علينا. والمجانين يفتشون لهم البيبان ويطلعونهم. هذول والله شو يعرفون المجانين؟ شلون يصرفون روحهم؟ احنا ما يخالف نستحمل، بس هالمينون هذا شلون يصرف؟ حكومة الكويت.